تبدأ قصتنا وبطلنا قاعد على السرير في المستشفى، وبيظهر قدامه باب لونه اسود ومتعلق في الهواء، وبيتساءل لو كان بيتخيل، فبيحاول انه يتأكد منه. بيلاقي فعلا ان الباب متعلق ومفيش حاجة وراه، فبيتوقع انه نوع من الخدعة السحرية، وغصب عنه وهو بيتفقد الباب بيفتح الباب، فبيدخل جواه وبنشوف انه عبارة عن ممر طويل جدا والدماء مغطية الجدران، وبيكون مظلم جدا. فبيتصدم بطلنا من شكله ومن المساحة اللي جوه الباب، فبينادي بطلنا على اي شخص جوه الباب، فبيظهر قدامه هيكل عظمي شرير وبيحاول انه يقضي عليه. فبيهرب بطلنا بسرعة من قدامه وبيقفل الباب وراه، وبيقول انه خطير جدا ويتمنى انه ما يلاحقهوش. فجأة بيختفي الباب من قدامه، فبيستغرب بطلنا وبيتساءل اختفى فين. وفي نفس اللحظة بيسمع بطلنا صوت بيقول له مبروك، لقد ايقظت قدرة ربط العوالم، وبيعرفه انه اخيرا وجده. فبطلنا بيتصدم وبيتوتر وبيفضل يبص حواليه وبينادي مين هنا، مين بيتكلم. فبيهديه الصوت وبيعرفه انه عالق في عالم اخر، وبيتواصل معاه عن طريق التخاطر، وبيطلب منه انه يركز لان التواصل عبر الابعاد اللي بيستخدمه محدود. وبيقوله لو مش عايز تموت نفذ اللي هقولك عليه بالظبط. اول حاجة افتح شنطتك وهتلاقي تمثال مخيف جواها. فبيستغرب بطلنا في الاول، بس اول ما بيفتح الشنطة بيلاقي التمثال فعلا، وبيعرفه ان التمثال الملعون للملك الشبح الشرير، وانه تم وضعها عمدا، وان في اشخاص استخدموه للعنه وقتله علشان يسرقوا روحه. وبالرغم من ده انت نجوت. وعند بطلنا الذكريات بدأت ترجع تاني، وبنعرف ان جسم بطلنا بينتمي لطالب في المدرسة المتوسطة اسمه شين يي، وبنعرف ان روح المالك الاصلي للجسد دمرتها لعنة التمثال. وفي نفس اللحظة بطلنا بيكون مات من كتر الشغل، وروحه سافرت لجسد شين يي واستحوذ على جسده بسلاسة. فبينادي عليه الصوت وبيعرفه ان في حالة فشل اللعنة على القتل فهي بتمنح قوة لا يمكن تصورها. وبنشوف التمثال بيتكسر في ايد بطلنا وبيتحول لغبار، وبيطلب الصوت من بطلنا انه يستدعي الباب مرة تانية، وبيعرفه انه اصبح ملكه ويقدر يظهره تاني عن طريق قدرته وهي ربط العوالم. وبيعرفه انه لازم ياخد حذره لان الشخص اللي استخدم التمثال الملعون عليه هيرجع تاني اول ما هيدرك انك ما زلت على قيد الحياة، وممكن كمان يكون جاي دلوقتي. فبينادي عليه بطلنا وبيسأله مين انت بالظبط وليه بتقولي كل ده. فبيرد عليه لانه محتاجه، وإن العالم اللي توغل فيه بيدعى عالم الكابوس، وإنه نفس العالم اللي أنا محبوس فيه. وبيطلب من بطلنا إنه يكون أقوى ويوصل لأعماق عالم الكابوس ويحرره، ولما يعمل كده هيكافئه بسخاء. وبيختفي الصوت وبيتضايق بطلنا جدا، وبيقول إنه لسه واصل العالم دلوقتي وفي شخص عايزني ميت، مع إني بحثت في ذكريات شين يي وما لقيتش ليه أي أعداء. وبيظهر لبطلنا رسالة بتعرفه بما إنه كان مهذب جدا لما دخل الباب فهو حصل على لقب الشخص المهذب، وده بيمنحه ميزة انه هيكون انطباع افضل قدام الناس. فبيبص بطلنا على الباب وبيكون اتكتب عليه عالم الكابوس، وبيقول انه ما عندوش اي وسيلة دفاع، علشان كده لازم ادخل الباب واحاول احصل على لقب جديد. بس بيتوتر شوية بسبب الهيكل العظمي المخيف، وبيقول انه قوي جدا وصعب يتغلب عليه. بس بتيجي فكرة في دماغه وبيتساءل لو من الممكن انه يتكلم معاه، وبيقول ان التواصل هو حجر الاساس للبشرية، والهيكل العظمي هو شخص ميت، والشخص الميت لا يزال بشريا، وممكن اقدر اتفاوض معاه واخليه يساعدني في مواجهة الاعداء اللي بيلاحقوني. وبيقول اكيد عندي فرصة مع اللقب اللي حصلت عليه. وفعلا بيدخل بطلنا الباب وبيكون الهيكل العظمي واقف قدام بطلنا، فبيرحب بيه وبيقول له ان اسمه شين يي وبيفعل لقب الشخص المهذب. بس الوحش بيظهر وبيكمل بطلنا الكلام وبيعتذر له انه قاطع وجبته قبل كده، وبيطلب منه لو يقدروا يبقوا اصدقاء. ولسه هيكمل كلام بيقوم الوحش مهاجم عليه، بس بطلنا بيتفاداها وبتقدر الضربة ان هي تكسر الارض من تحت بطلنا. فبيقول له انت ليه لازم تكون عنيف، انا بس عايز اتكلم معاك. فالوحش بيكمل هجوم وبيخبط الباب بايده بيدمره، وبيخرج بطلنا وبيختفي الباب. وبطلنا بيكون متضايق جدا وبيكون عارف ان الالقاب الرماديه بتكون زي القمامه، وبيتمنى يكون حصل على لقب جديد افضل. بس بتجيله الصدمه لما بتطلع له رساله انه لا يمكن كسب الالقاب غير مره واحده في اليوم، وهو استخدمها بالفعل. فبيتضايق وبيفهم انه ما يقدرش يجمع الالقاب بلا حدود، وبيقول انه لازم ياخد خطوة لان القاتل ممكن يظهر في اي لحظة، علشان كده هو هيراهن بكل حاجة. وبيدخل تاني الباب بس الوحش بيدمره، وبيدخل تاني وبيقول للوحش ان اللي بيعمله ده مش هيفيد بحاجة لان ما يقدرش ياكله، وهو بيقدر يسافر بين العوالم، فما قداموش غير انه يتكلم معاه. بس الوحش بيدمر الباب تاني، بس بطلنا مش بيزهق وبيدخل تاني وبيقول له ايه رأيك دلوقتي تسمع اقتراحي. بس الوحش بيزهق وبيسيبه يمشي. فبطلنا بينادي عليه وبيقول له انه ملاحظ انه مصاب، وانه لما بيهاجم الاشخاص عظم جديد بينمو ببطء من الكسر في دراعه الشمال، ومش بس دراعه ده كمان جمجمته واضلاعه.
وعموده الفقري كلها مصابة، وبيقول له انه مش هيسمح له انه ياكله، بس عالم البشر بيحتوي على موارد كتيرة مفيدة للعظام، ولو اصبحوا شركاء يقدر يساعده ويجيبها له، وبيسأله عن رأيه. فبيقوم الوحش ملتفت لبطلنا فجأة وبيجمع طاقة في ايده، وبطلنا بيتوتر وقتها وبيقول ان ده مش كويس وشكله هيضطر يجرب حاجة تانية. بس المفاجأة لما بتظهر رسالة لبطلنا انه استلم عقد، وفعلا بتظهر قدامه زي الورقة ومكتوب فيها ان سلف العظام الظلامية وملتهم الجثث وسيد العالم السفلي المهزوم ميك لاند كوتلي ضابط الاستحواذ في الفرقة الخامسة لساحة المعركة. محتوى العقد التبادل المتساوي، وبيضيف الوحش انه قبل 7000 سنة اظهرت البشرية براعتها في الثقافة والفن والتكنولوجيا، حتى الحكام ابدوا اهتمامهم، وبيكون عنده امل ان بطلنا يقدر يساعده في استعادة قوته، وبيعرفه انه ما بيعملش عقود الا مع الحكام. علشان كده لازم بطلنا يكون مدرك قيمة الاتفاق ده، وان العقد ده عادل، لو اي من الطرفين غير راضي فبامكانه الغائه في اي وقت، وعلشان العقد يتفعل لازم يوقع باسمه في اخر العقد. وفعلا بطلنا بيوقع باسمه، فبيظهر جنب اسمه الإنسان الذي تغلب على لعنة الأرواح الشريرة وحارس الكوابيس والواقع والمتحكم الوحيد في العالمين. فبيفرح بطلنا جدا وبيحس إنه شخص مهم، وبيسيب بطلنا المستشفى وبيروح البيت، وبنشوف والده ووالدته هما بيهتموا بيه، ووالدته بتقدم له دواء منشط، ووالده بيديله أقراص الكالسيوم اللي طلبها. فبيشكرهم بطلنا جدا، وبنعرف إن في حياته السابقة كان يتيم، وإنه مبسوط قوي بالاهتمام العائلي ده. وبيخبط الباب وبيدخل 2 من أفراد الشرطة، وبيقولوا إنهم جايين علشان قضية شين يي، وبيعرفوا ان الحوادث دي بتحصل كتير جدا كل سنة وهي غير قابلة للتنبؤ، ولما بتحصل كل اللي تقدر تعمله هو انك تتقبل مصيرك، ولحسن الحظ انك تعافيت. فبيحزن جدا بطلنا لان روح شين يي الحقيقية تم قتلها عن طريق اللعنة. وبيتكلم الشرطي التاني وبيقول له انا عارف انك غضبان، لكن في حاجة لازم اعرفها لك. وافق المسؤولين على غلق المستشفى ولن يسمح احد بالدخول، وما تقلقش مش هيكون في ضحايا تانية. فبيشكروا بطلنا وبيعرفوا انه قلقان بس لو في حد بيكون بيستهدف. فبيعرفوا الشرطي انه مجرد طالب في المدرسة وعنده دائرة اجتماعية بسيطة، وهما ملقوش اي شخص بيحمل ضغينة ضده. وبيخلصوا كلامه وبيستأذنوا ويمشوا. وبيفكر بطلنا في كلام الشرطي وبيقول فعلا شين يي في المدرسة المتوسطة، ليه حد يستخدم حاجة بالقوة دي ضده؟ وبيرجع رقيب تاني للبطلنا، وبيكون بطلنا افتكره غادر، بس بنلاقي الرقيب بيدي البطلنا بطاقته وبيقول له لو حسيت بأي شيء غريب اتصل بيا مباشرة. وبنعرف ان اسمه الرقيب لو فيتشوان. فبيشكره بطلنا جدا وبيقول ان يبدو مش كل الاشخاص في الشرطة عديمي الفائدة، وبتساءل لو يقدر يثق فيه وهو فعلا يقدر يساعده. اذا كانت الشرطة والحكومة مش هيقدروا يعملوا حاجة، فايه اللي ممكن يقدر يعمله رقيب واحد؟ وكمان بعد ما اتنشر خبر نجاتي، الشخص اللي بيستهدفني مش هيسيب الموضوع يعدي كده بسهولة. بس ايه اللي هيحصل لو استهدفوا عائلتي؟ وبيغضب بطلنا جدا وبيقول لازم اكون اقوى في اقرب وقت، وبيستدعي الباب وبيفتح الباب وهو مبتسم وبينادي على الهيكل العظمي، وبيظهر قدامه من السقف. فبيرحب بطلنا بيه وبيقدم له اقراص الكالسيوم، فبيشاور بصباعه على كيس المكملات، وبتطلع له رساله ان الطرف الاخر عايز المكملات اللي بحوزته. وبصفته ضابط لاكتساب الاسلحه في ساحه المعركه، اختار الهيكل العظمي العملاق عنصر من مجموعه غنائمه ويعرضها مقابل مكملاتك. والقطعه الاثريه بتكون كريستال كابوس من الدرجه المنخفضه، وبتقدر القطعه ان هي تزرع المعرفه او المهارات او التقنيات. فبيوافق بطلنا وبياخد الكريستاله وبيكسرها، وبتطلع له رسالة انه تعلم خطوات ضوء القمر. وبنعرف ان الالف والعمالقة كانوا في حرب لعدة عصور، وللتصدي للاموات ابتكروا هذه التقنيات، وهي بتتيح للمستخدم الاندفاع والتراجع جانبا. وبتتفعل المهارة على بطلنا وما بيكونش مصدق انه استبدل جرعة واحدة مقابل تقنية حركة الالف، وبيقول على الاقل عندي وسيلة ادافع بيها عن نفسي. وفي نفس اللحظة الوحش بياخد الادوية وهو مختفي عن طريق الطاقة بتاعته. فبيستغرب بطلنا وبيقول له انت مختبئ في الظلام ليه؟ احنا وقعنا ليه السرية دي كلها؟ بس بيتجاهله بطلنا وبيبقى عايز يبدأ تدريبه على التقنية الجديدة. بس بيسمع صوت والده ووالدته رجعوا البيت، فبيروح على غرفته علشان يبدأ. والنظام بيطلع له رسالة بتقول له ان الشكل الاول من خطوات ضوء القمر هي المراوغة، والنقاط المطلوبة هي 3، وإن نقاط الرشاقة عنده نقطتين، علشان كده هو محتاج نقطة كمان علشان يستخدم المراوغة. وبيقطع تفكير بطلنا صوت جاي من وراه بيقول له أنت بالفعل حي، إزاي ده ممكن يحصل؟ وبيهجم على بطلنا وبيقول تعال نشوف أنت مصنوع من إيه. بس بطلنا بينتبه ليه
وبيقدر انه يتفادى الضربة بتاعته على اخر لحظة. وبيعجب المختال من بطلنا والطريقة اللي تفادى بيها الهجوم، وبيقول بطلنا ان المختالين ارسلوا شخص بالفعل، فبيحاول انه يفعل لقب الشخص المهزم، بس ما بيأثرش على المختال، وبيحاول المختال انه يهجم عليه علشان يقتله، بس بطلنا بيتفادى هجومه، فبيتضايق المختال وبيقول له بطل تتزفلط زي السمك، وبيخرج مسدس وبيقول له وريني خطواتك هتنقذك من الرصاص ازاي. وبيظهر لبطلنا تذكير بيقول له انه ممكن يستهلك الالقاب للحصول على نقاط الحالة، كلما كان ترتيب اللقب اعلى زادت نقاط الحالة. فبيفرح بطلنا جدا وبيفعل استهلاك اللقب، وبتجيله رسالة انه تم استهلاكه بنجاح، فبيضيفها في الرشاقة. وبتجيله رسالة تانية ان الرشاقة بقت 3 نقط، وتم تفعيل النسخة الاولى من خطوات ضوء القمر. وبيهرب بطلنا من قدام المختال وبيدخل باب عالم الكابوس، والمختال اول ما بيشوفه دخل من باب بيتفاجئ وبيجري وراه وبيقول له ما تظنش انك هتتمكن من الهروب مني، بس بيتصدم اول ما بيدخل لان المكان بيبقى كبير جدا ومظلم جدا، وبتساءل لو كان ده ممر سري، بس بيفاجئه بطلنا من وراه وبيخرج وبيقفل الباب. واول ما المختال بيتحرك بيفاجئه الوحش وهو بيهجم عليه وبياكله. بنرجع لبطلنا وهو بيكون مرهق جدا، وبيكون بيتساءل لو كان من المحتمل ان المزيد من المختالين جايين، وبيقول انه مش هيضيع وقت اكتر ولازم يلاقي مهارات للدفاع عن النفس بسرعه. بس بتجيله رساله ان الطرف الاخر راضي بالتضحيه، والالتزاما لمبدأ التبادل العادل بيقدم الطرف الاخر عناصر مقابل ذلك، ويتم الاعتراف بالعقد. وبنعرف ان العناصر هي تاج الظل الباهت وميداليه الحرب الفضيه، وكلاهما من جوده خضراء. وبنعرف ان تاج الظل بيقدر يخليه يتنكر كأحد افراد الالف، وميداليه الحرب بتمكنه من الانتقال لعالم الالف. فبيفرح بطلنا جدا من الهدايا اللي بيديها له الهيكل العظمي، وفعلا بيجرب التاج وبيتحول لإلف وبيكون مبسوط جدا من شكله. وبيقول انه اول ما يحصل على لقب تاني بكره هيروح مباشرة لأرض الإلف. وبيسمع صوت خبط على الباب، وصوت بيسأل لو شين في البيت، فبيتمنى بطلنا انه ما يطلعش مختال تاني، فبيسأل مين انت، فبيرد عليه انه تشين هاو، وبيبقى فرحان جدا ان شين يي بخير. وبنعرف ان تشين هاو هو صديق شين يي المقرب، فبيخلع بطلنا التاج وبيروح علشان يفتح الباب. فبيدخل تشين هاو وبينط على بطلنا بالاحضان، وبيقول له انه كان خايف عليه جدا، وبيتأسف له جدا علشان اتسحب للفوضى دي بسببه. فبطلنا بيقول له ما تقلقش، دي مش غلطتك، ده مجرد حظ سيء، انا دلوقتي بخير. فبتدخل عليهم والدته وبيستغرب بطلنا وبيسألها على والده، فبترحب بوالدته بتشين هاو، وبتعرف بطلنا ان والده راح يزور جده علشان يشوفه لو هيقدر يجيب المزيد من المنشطات الفائقة، وبتسأله لو اخذ المنشطات بتاعته، فبيرد عليها انه اخذها خلاص. فبيستغرب صديقه علشان المنشطات الفائقة دي حاجة نادرة للغاية، حتى الأثرياء بيبقى من الصعب الحصول عليها. وبيقول له ان عائلته عندها علاقات قوية. فبترد والدته ان الامر اخد جهد كتير، فصديقه بيقول له انه لازم يتحسن بسرعة علشان اختبارات الثانوية. فبيتصدم بطلنا لان صاحب الجسد الاصلي كان طالب في المدرسة المتوسطة، وبسبب اللعنة فوت الامتحان الاول وهو في المستشفى. وبيكون صديقه حزين جدا، بس والدة بطلنا بتيجي وتواسيه وبتعرفه انه فعلا فوت امتحان القوة، بس لو ادى كويس في امتحان الرشاقة يقدر يدخل مدرسة كويسة. وبطلنا بيقول ان اختبارات العالم ده بتختلف عن اي شيء رآه قبل كده، لانها مش اختبارات اكاديمية بس، كمان اختبارات قوة بدنية ورشاقة. وبتتغير تعابير بطلنا لانه بيكون مطارد، وذهابه للمدرسة كأنه بيكشف نفسه للعلن. وبيقول انه لازم يتخلى عن الامتحانات، بس والدته بتاخد بالها منه وبتحضنه وبتعرفه انه لو مش عايز يدخل الامتحان فده عادي، هما بس عايزينه يبقى بأمان وبصحة جيدة. بس بطلنا بيقول لها ما تقلقيش يا أمي، انت ما تعرفيش أنا قوي قد إيه، أنا هروح المدرسة بكرة وهنضم لدروس المراجعة. وبتتدفق ذكريات شيني في ذهنه، وبنعرف إن جده وكل عائلته مهمين وعندهم نفوذ كتيرة. ورغم كده علاقة والدي مع جدي وباقي العيلة سيئة جدا، وعمره ما سعى في يوم إنه يطلب المساعدة من جدي، وفضل وهو وأمي إنهم يعتمدوا على جهودهم الخاصة، على الرغم إنهم مش عايشين برفاهية إلا إنها مريحة. علشان كده ما يقدروش يتحملوا تكلفة المنشطات الفائقة، وشكلهم توسلوا من جدي علشان يجيبوها، لكن ابنهم شين يي مات بالفعل، وده سبب قوي علشان ما ضيعش مجهودهم. وبينادي بطلنا على والدته بيطلب منها وجبة خفيفة، وبتقدم له الأكل هو وصديقه، وبيقعدوا ياكلوا. وبيجي اليوم اللي بعده وبنشوف بطلنا وهو في الفصل وبيقرأ في الكتب، وبيقول إن مواد العالم ده مختلفة شوية، بس كويس إن في ناس كتير في المدرسة علشان ما يقدرش أي مغتال إنه يتحرك بحرية، ولو قدرت أدخل مدرسة ثانوية جيدة هيكون في مدرسين أقوياء. وبيجي طالب وبيقول لبطلنا إن تشاو يي بينغ بتدور عليه وعايزاه في الطرقة بره،
وبيبحث بطلنا عنها في ذكرياته وبيعرف ان هي صديقة شين يي، وبيوصل عندها وبيسألها انت بتدوري عليا، فبتلتفت له وبتقول له انا سمعت انك رجعت وبتجهز نفسك للاختبارات. عامة انا جاوبت كويس في الاختبار الاول وواثقة من الباقي، علشان كده لازم ادخل مدرسة ثانوية الاقليمية المميزة. فبيفرح لها بطلنا وبيهنيها، وبتكمل كلامها انها كانت عايزه تقوله انه ملوش دعوه بيها من النهارده لانهم هيمشوا في طريق منفصل قريب، وبتعرفه ان هي مسحت رقمه من تليفونها وبتتمنى له حياه جيده. فبيتضايق بطلنا من كلامها لانه غاب امتحان واحد بس، ومع كده هي جايبه سكينه وبتقطع في فروته قدام الطلاب، وطبعا الطلاب كلهم عمالين يتريقوا عليه، بس بطلنا مش بيسمي عليها وبيقول لها افتكري دايما انك كنت بتيجي تدوري عليا في الفصل طول السنين اللي فاتت وانا ما جيتلكيش ولا مره، مش صح كده؟ بص يا تشاو، انا ما كنتش عايز ابقى صديقك من الاول. الامتحانات قربت، اتمنى انك تكوني متاكده من الكلام اللي انت قلتهولي، ودلوقتي اتمنى انك تبطلي تضايقيني وتسيبيني ادرس في سلام. وبنشوف الاتنين من الطلاب بيتكلموا، واحد منهم بيقول ان شيني كان دايما الاول على الفصل وكانت تشاوي بتجري وراه، فالتاني بيقول يعني بعد ما فاتوا امتحان واحد هي بتتخلى عنه علنا كده، ان دي مجنونة. وبتحاول بينغ انها تدافع عن صديقتها، وبتقول لبطلنا يعني بعد ما كانت بتجيب لك هدايا كتير انت بتكلمها بالشكل ده، انت ندل جدا. وبنشوف تشاوي وهي بتعيط بدموع تماسيح وبتقول له انها كانت فاكره انهم اصدقاء، وبيفهم بطلنا انها بتعيط علشان تحسسه بالذنب وكانها كده بتضغط عليه، بس هو بيرد عليها وبيقول لها انا فعلا قابلت هداياكي بس ده مش معناه اني قابلك. والطلاب حواليه بيهيصوا وبيبقوا مبسوطين من كلامه، وبيلف بطلنا ظهره ليها وبيقول لها لو كنت مهتمة بيا فعلا ما كنتيش أيدتيني بالهدايا، ولو على هدايا أنا هدفعلك تمنها، وانا ليا الحق ادور على شخص افضل، وما تفكريش اننا ممكن نكون اصدقاء. بيبدأ الطلاب يلوموا بطلنا واتقلبوا عليه علشان اهانة شاوي، بس هي بتحاول ان هي توقفهم علشان الكل بيظن انهم بيدافعوا عنها، لكن الحقيقة هي اللي كانت هتسيبه. ودلوقتي الكل فاهم انه هو اللي سابني وسمعتي اتدمرت، بس هو بطلنا ماشي بيوقفه طالب من السنة اعلى وبيقول له ان بينغ ما سمحتلوش انه يمشي، وبنعرف ان اسمه سونغ مينغ. فبطلنا بيعرفه ان الحصة هتبدأ لازم يتحرك، فبيرد عليه سونغ ان ما جاش المدرسه لعده ايام عشان كده اصبح اقوى جدا، حتى انه ما عادش الاول في الفصل، ولو هو مش عايز عظمه يتكسر فمن الافضل انه يعتذر لبينغ. فبيفهموا بطلنا ان تشاوي هي اللي طلبته علشان يجي، هو ما ازعجهاش في حاجه بس بيقول له مفيش مشكله انا هعتذر. وفعلا بيفعل اسلوب الخنزره وبينادي على تشاوي وبيقول لها انا اسف انت فزتي وتقدري تستمري في ازعاجي لو انت عايزه، وبينزل دمعتين تماسيح وبيقول لها انت سعيده دلوقتي وبيسيبهم وبيجري. فبيتضايق سونغ مينغ من اللي حصل لانه كان جاي يكحلها بس عماها، والموضوع اتشالف، فبيقرر انه يعلم شين يي درس وبيجري عليه علشان يضربه من ظهره، بس بطلنا بياخد باله وبيتفاداه وبيتفادى الضربه بحركه بهلوانيه من فوقه وبيخبطه برجليه في راسه وهو نازل، وكل المدرسه بتكون بتتفرج وبيكونوا مذهولين من اللي حصل. وبيقول بطلنا انه اعتذر خلاص، هو عايز ايه تاني؟ وبتيجي معلمة المدرسة وبتزعق لهم وبتنبههم ان الامتحانات التجريبية هتبدأ ولازم يتحركوا على الميدان دلوقتي. وفعلا بيتحرك كل الطلاب، بس سونغ بيتوعد لبطلنا انه لسه ما انتهاش منه. وبنيجي على ارض الميدان وبينادي تشين هاو على بطلنا وبيقول له ان الاختبار هياخد وقت طويل جدا، ايه رايك لو نزور محل الكوميك اللي فتح ورا المدرسه لحد ما دورهم يجي؟ فبيفتكر بطلنا انه امبارح نام من التعب وملحقش انه يجمع الالقاب النهارده، علشان كده لازم يستغل الفرصه دي، وبيتحجج لصديقه ان معدته وجعاه ولازم يروح الحمام وهيسيبه هو يحجز له مكانه. وبيروح على الحمام وبنشوف ان في شخص بيتتبعه، بس اول ما بيدخل مش بيلاقي بطلنا وبيتساءل هو راح فين، وبيكون بطلنا دخل لعالم الكابوس وبيفعل تاج الالف وبينادي على الهيكل العظمي بس ما بيكونش موجود، وبيلاقي المسدس اللي كان مع المختال وبيفرح وبيقول انه دلوقتي معاه حاجه يدافع بيها عن نفسه في ارض الالف مع انه ما استخدمش مسدس قبل كده، وبيتساءل فين اختفى الهيكل العظمي، بس ما بيستناهوش وبيخرج الاداة علشان يروح لارض الالف، بس بيجيله الصوت الغامض تاني وبيقوله انه ما عندوش وقت طويل وبيديله خنجر. وبنشوف بطلنا وصل لغابه كبيره وبيحس وقتها بصداع
وبتساءل لو نجح النقل الآني، ولو كانت دي أرض الإلف فعلا، والمكان اللي نزل فيه بيلاقي مجموعة تانية من الإلف بينادوا عليه باسم فيرن. فبيستغرب بطلنا جدا، وواحد منهم بيقول له إنه أخيرا نجح وإنه أخد وقت طويل قوي، ولولا إنه ظهر دلوقتي كانوا أعلنوا فشل المهمة ويرجعوا. فبيقول لهم إن حصل مشكلة بسيطة علشان كده اتأخر، وبيلاحظ إن الثلاث أشخاص اللي قدامه لابسين تاج الظل زيه، وده معناه إنهم مش من الإلف الحقيقيين. فواحد بيرد عليه مش مهم، المهم انك وصلت، وبيعرفوا انهم كسبوا ثقة قبيلة الالف، وهم متأكدين اننا جنود شجعان وبنتعافى من اصابات المعركة، وبيعرفوا انهم هيهجموا النهاردة ويقتلوا زعيمهم ويستولوا على كنوزهم، وبيسألوه لو هو مستعد. فبيرد بطلنا انه طبعا مستعد ومنتظر القتال بفارغ الصبر، وبيحاول انه يعدل التاج على راسه، بس التلاتة بينفجروا فيه وبيقولوا له اوعى تلمس التاج، لانك لو كشفت عن نفسك كميت حي هنكون كلنا في ورطة كبيرة. وبتتأكد شكوك بطلنا ان التلاتة دول من الموتى الأحياء، وبيقول لهم ما تقلقوش، أول ما بيبدأ فيرن في العمل ما بتحصلش أخطاء. فواحد منهم بيقول لهم يلا بينا على قرية الألف، ولما بيتحركوا بيكون بطلنا متأخر عنهم بمسافة كبيرة. فواحد منهم بيقول له زود سرعتك شوية، وبيكون الموتى الأحياء سريعين جدا، وبيكون بطلنا بيحاول يلحقهم بس مش قادر، وبيقول انهم اقوياء جدا. وبنشوفهم اول ما بيوصلوا واحد منهم بيقول ان علشان يدخلوا القرية عايزين اذن من رئيس القرية، وده جزء سهل، كل اللي علينا هو اننا نظهر شارتنا. فواحد تاني بيسأله فين الجزء الخطر، فبيكون بطلنا لسه واصل وميت من التعب، وبيقول ان كويس انه وصل لان 10 دقايق كمان وكان هيموت منهم. فالراجل الاولاني بيرد ويقول ان اصعب جزء هو الاغتيال، وبيبص على بطلنا وبيقول له ان هما التلاتة هيحموه من بره وهو مسؤول عن القتل. فبطلنا بيستغرب وبيبص لهم وهو بيقول انا اقتل الزعيم. فبتتغير تعابير التلاتة وهما بيقولوا له ايوه ايه المشكلة، انت عايز تنسحب ولا ايه؟ فبطلنا بيحاول يلم الموضوع وبيحاول يظهر حب القتل اللي جواه، وبيقول لهم ان مفيش سبيل للانسحاب، وان شفرتي مش هتستنى اكتر من كده علشان تدوق طعم الدم، سيبوا الموضوع عليا. وبيكون بطلنا مرعوب لانه لو قال لا من المحتمل ان هم هيقتلوه، بس اغتيال زعيم الالف في مقرهم دي مهمة انتحارية. وبيوصلوا لبوابة القرية وبيقولوا للحراس ان رفيقهم وصل لو يسمحوا له بالدخول، واول ما بيشوف الحارس انه بيحمل ميدالية الحرب الفضية بيقول افتحوا البوابات، ده جندي شجاع من الخطوط الامامية، وبيقول لهم تعالوا لمقابلة الزعيم. واول ما بيوصلوا عند باب بيقول له استأذنك تدخل لان الرئيس مستنيك، هو كان على علم بوصولك، واصدقائه بيقولوا له ادخل وقابل الزعيم واحنا هنستناك هنا. فبيوافق بس من جواه عارف انهم بيرموه للنار وهم بيراقبوه علشان يتأكدوا انه مش هيهرب، بس بيقول انه وقع في صراع بين الموتى الاحياء والالف. بس الجانب المشرك انه لو تمكن من انجاز المهمة دي فممكن يحصل على لقب مميز، واول ما بيوصل عند الرئيس بيرحب بيه، بس بتكون تعابير بطلنا متغيرة لأن بيظهر له رسالة إن عنده القدرة على تحليل الألقاب وإنه يشوف ألقاب الكائنات الأخرى. وبيظهر إن الرئيس عنده ألقاب كتيرة جدا زي روح الغابات العديدة ووريث عرش الشجرة القديمة ورئيس الطبيعة الجبار والمعلم الكبير لفنون السحر وحارس عالم الكوابيس، وبيكون واحد من رؤساء العالم الخمسة. وبيكون بطلنا متوتر من كل الألقاب دي، وبيقول إن التلاتة الموتى الأحياء اللي بره بيكونوا أقوياء جدا، ومع كده مش مجانين علشان يواجهوا الإلف ده. وكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك، ولو وصلت لحد هنا انزل قولي في الكومنتات لو حابين تشوفوا الجزء التاني. انا اخوكم هانتر، اشوفكم بخير في فيديو جديد.